السلام. اليوم غادي نصايبو الملاطين. في المقادير غادي نحتاجو جوج ديال النودلز، غادي نحتاجو العطريه ديال الملاطين اللي كتصايب من هادشي هذا، غادي نحتاجو هاد ورقة البسطيله هادي اللي هي الطوفو، يعني هادشي شنو هو، ونحتاجو هادشي اللي كيكون مصايب من الحوت شريتو انا واجد، وهاد اللعيبة ديال الجبن فيه واحد الريحة ما هياش. ونبداو دابا الطياب ديالنا. اولا غادي نشدو هذاك الطوفو وغادي نقطعوه لشرائح صغيرة، من وراها غادي ناخدو واحد الفرافيه ثاني، من وراها غادي ناخدو العطريه وغادي نحلوها، ونجيبو واحد القدر ونحطو فيه العطريه بحال هكا، من وراها غادي نبداو ندوبو ديك العطريه هادي، ملي تذوب نزيدو عليها شوية المويه، ومن وراها نزيدو المقادير ديالنا. انا زدت النودل، الطوفو، وهاد اللعيبات ديال شناهو هادو، وصافي كنبداو نخلطو داكشي ونتسناوه بما طاب. واحد الريحة طالعه من هادشي ما نعاودش ليكم. المهم صافي دابا سالينا هادشي، غادي نجيبو هاد العيدان ديال الشينوا ونجربو هادشي كي جا، وضروري ما نديرو معاه شوية الروز الاخوان. واحد الحاجة ما باش تفهم ليا في الشينوا، كيفاش الشينوا كياكلوا الروز بهاد العيدان هادو، واش كياكلوا حبه حبه ولا كيفاش؟ المهم انا بديت كندوق في هادشي الصراحة ما بيش، واخا واحد شوية حارة ديك la sauce حارة، زوينة زوينة. المهم overall 8 على 10.